عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي مع عربية أوبترا نعمل لها صيانة، بنغير زيت موتور وزيت فتيس. طبعا احنا حلينا الطبة بتاعة الكارتير بتاع زيت الموتور، نحل الطبة بتاعة زيت الفتيس. زيت وسخ عامل زي ما انتم شايفين اهوت، طلع حصاوي. حلينا الطبة. زيت عامل ازاي ربع اهوت زي ما انتم شايفين اهوت. انت عامل ازاي؟ نزل بلاك، نزل ربع جامد. يقلم السحب بتاعه ايه والتخربت ايه تغيب في الغيار. ده الزيت بتاع الموتور اهوت. الفلتر غيرنا زيت فلتر، زيت مكنه وزيت وفلتر. حل كارتيه على الفتيس غير الزيت، نضف بادي بلف من جوه النظافه. ركز على الزيت يا محمد، تركز على يا عم مركز. يا جماعة بنحل البل، بنحل الفلتر. طبعا احنا جايبين فلتر جديد اهوت، فلتر جديد اهو، فلتر جديد. طبعا نحل التاني كانت بتنتش في الغيار ونركبه. اعبي الزيت طبعا، زيت مولع اهو. نزلنا الفلتر اهو. استنى نخش بالفلتر الجديد اهوت. كانت بتاعها كان فيه وسخه من جوه متطبق. ده الفلتر الجديد اهو. الجو بتاعها مقطوع برضك، كان قديم اهو. جوان ناشف مقطوع، ناشف اهو. ايه معاه جوان جديد اهو، جديد. هنخش بيه اهو. واخدة حتى بتطبقها عشان تطبقها. لا كارتيه الفتيس بتاعت الزيت. خلص دايما حرق على الفلتر. كارتيه المكنه اهيت، حرق عليها بالمفتاح. حطينا عليها مياه تهز وشبه تكبر ونحر عليها اهيت. فلتر الزيت بتاع المكنه اهوت، تخش برضك فيه اهوت ونشبطه. فلتر الزيت اهو بتاع المكنه اهو شبطناه. اللي كان يعمل بلوف اصلا، يعمل صوت في المكنه. فالنقطه دي بتاع الفلاتر اهوت. دي زرجنة الفلاتر بنحرق بيها وبنحل بيها. دي بتاع الفلاتر اهوت. ده بيوسع بيضيق زي ما انتم شايفين اهو. فلتر كبير فلتر صغير دي عشان ايه الفلتر مش تخربش معانا. كده خلصنا اهوت. تخش بقى زيت المكنه. هنحط زيت المكنه اهوت. زيت عامل ازاي انتوا شايفين اهو.
اه يا جماعة فضينا الزيت. المكنة اهوت حطينا اهوت والفلتر ربطناه. بتاخد 4 بالفلتر. هنخلص بقى زيت المكنة ونخش على ايه، على زيت. حطينا الزيت اهو، خليط نربط الغطا اهو. الغطا. مش بالمقاس اهو. مقاس الزيت. ده جرس اهو. ايه اللي خلص انت بس؟ يا عم خلص. ما احمد يعمل. أيوة. نخش بكرتين الفتيس اهو. الزيت المتغير بتاع الفتيس بيبقى في فرق تاني في النقل وفي كل حاجة. بعدك يا عم ياس. انت بتاخدني انت بص انت بتثبتني كده وبتعمل على كرتين اهوت نشد عليه. هو كان زيت وسخ زي ما انت شفتوه اهوت، كان زيت وسخ وكرتين متطبق ورا الفلتر كان واخد خبطه برضك الفلتر. ما ينفعش يركب هو متطبق كده عشان الزيت ايه يبقى داخل مرتاح في الفتيس، يغذي بادي بلف ويغذي الايه القرع والحاجات ديت. اهو زي ما انتم شايفين اهوت بنحرك كارتير ناس تحريق. طب حرقنا على اهوت نمسك على الكارتين من تحت من تحت عشان يبقى كله نشف معانا. اه. ولا اي حاجه يا عم عايز اعملها من الشاي. طب اعمل شاي. طبعا ده علب الزيت الجديد. جبت 320 موبل 320. 320 اهو زي ما شايفين اهو. دي الفلتر الزيت غيرناه. ده القديم مطرح الكارتين متطبق طبق ووسخ من جوه. ووسخ من جوه، فاحنا جبنا واحد جديد اصلي. ركبناه. هنفتح بقى العلب اهيت. بس بقى حاسس دلوقتي ايه بتكسير في العظمه، ايه عظمه حاسس كده بالوجع. هات يا محمد هنا. اول علبه انا وطول السبت اهو يا جماعه. حط الزيت موبل 320. ده انضف زيت برضك بتاع العبال الاوبترا 320 زيت نضيف احسن من لازم 220. نهتم بزيت الفتيس. اهو زيت نضيف نزل نضيف زي ما انتم شايفين اهو. شباب العلبه الثانيه. زيت تاني اهوت. ناخد العلبه التانيه اهيت. انا شويه كده هجيب معايا موجود احمر. شوف الشاي. البار ده يا ايمن. اه زيت فتيسات 22. بس نكون علبه اهيت. طلعت علبه. اشتريت علبه. زيت نضيف اهو زي ما انتم شايفين اهو 320. دي بتتحط للاوبترا انضف زيت. زيته اشد من 220. دي العلبه الرابعه. نعاير ونقيس. يعني ايه ونقيس. نحط كده على عند 400 ونحط المقاس ونقيس. هاتها نص العلبة اهيت. هندور بقى ونقيس نحط المقاس ونقيس. بس ننزل. اهو يا جماعه دورنا. دورنا اهو عشان بيس ايه؟ الزيت. هات هو بيس الزيت. ننزل الزيت اهوت. الزيت مظبوط اهو زي ما انتم شايفين اهو. اول علامة مظبوط. طب احنا لازم عشان نقيس نجيب مرشدين. اه مظبوط. نجرب عربية الشيفروليه الأوبترا. طبعا العربية في دوسة بتجيب 100.
20